السلام عليكم الاخوان. اليوم مشينا جبنا نجاره باش نفرشوا الارانب الصغار كما كتعرفوا في مكان الولادة ديالهم. النجاره مزيانه كتدفي وكتخلي الارانب نقيين. النجاره بالنسبة لواحد المعلومة الاخوان راه سخونة كتدفي. لاحظوا واحد القضية، غتشد شوية نجاره بحال ما في ايدك وغتبقى شاده بحال ما، وغتحس في ايدك انها دفات. غادي نفرشوها للصغار الارانب وغتشوفوا معنا النتيجة كيفاش دايرة. ودابا الخوش غنفرشوها في مكان الولادة في الشبيكات ديال صغار الارانب فين كتولد الامهات ديالهم، وغادي نوريكم الصغار، غتشاركوا معنا الصغار ديال الارانب وهانتوما غتشوفوا معنا كيفاش غنفرشوها. كنفرشوها بحال هكا في بيت الولادة. هانتوما الاخوان كنفرشوها بحال هكا شوية بحال هكا، عاوتاني ندوزو لعند الام الاخرى بحال هكا واحد شوية بحال هكا، عاوتاني ندوزو لعدد الام عاوتاني اللي عندها حتى هي الصغار، غنفرشو لهم واحد شوية بحال هكا. غندوزو لعدد الانثى، هاد الانثى هادي حتى هي راه باغا تولد تبارك الله، انثى ديال الشانشيلا حتى هي غنفرشو ليها شوية بحال هكا. ها الاخوان غتشاركوا معنا الوليدات ان شاء الله، نوريكم الوليدات كيفاش غنديرهم في الاماكن ديالهم. ها هما الوليدات كما كتشوفوا، هادو وليدات ديال ام وحده. السلام عليكم الاخوان، هادو هما الصغار الارانب اللي عندنا في المزرعة ديالنا دابايا. ها هما كما كتشوفوا، هادو ولاد ثلاثة النشوات، هادو ولاد نشوه، وهادو ولاد نشوه، وهاد الكبار شوية ولاد نشوه. دابا غنحطوهم الامهات ديالهم من بعد ما فرشنا لهم بالتبن. هانتوما تشوفوا معنا هاد الام النيوزيلاندي، ها هي غنحطوا لها الوليدات ديالها في البلايص ديالهم. ها هو بسم الله، نحطوا لها الوليدات ديالها. ها هي هاد الشبيكات هما فين كيولدوا الارانب، كديرهم في بيت الولادة، كتفرش لهم شوية التبن، كتولد التبن ولا النجاره كتولد فيهم. غنحطوا عاوتاني هاد الوليدات هادو ولاد هاد النشوة هادي اللي هي بابيو مصري، غنحطوا لها حتى هي الصغار ديالها في مكان بيت الولادة كما كتشوفوا. هانتوما غنحطوا لها الصغار ديالها تبارك الله ما شاء الله، السلعة المليح تبارك الله. الدوتش بابيو الكري، الدوتش الاخوان في الصفر، اللهم بارك، سلالة ممتازة. وغنحطوا عاوتاني هاد الوليدات الام ديالهم عاوتاني، ها هما كما كتشوفوا فيهم النيوزيلاندي، فيهم فيرلاندا. هاد السلالة الاخوان راه فيرلاندا، هادي فيرلاندا تبارك الله، كدير واحد الاحجام اللي زوينة. وهادو هاجين بينات البابيو الفرنسي، الام بابيو فرنسي والانثى فيرلاندا. صافي الوليدات حطيناهم في الاماكن ديالهم كما كتشوفوا. ها هما هادو هما الشبيكات فين قلنا كيولدوا.